السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي، فيديو جديد على قناتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. نبداو بالصلاة على الحبيب يا الحباب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بمناسبة عيد الفطر نقول لكم صحة عيدكم، كل عام في الخير، تعيدوا وتزيدوا إن شاء الله. اللي متمني حاجة إن شاء الله ربي يحققها له. نقول لجميع الأمة الإسلامية صحة عيدكم، عيد مبارك كريم. ربي يتقبل منا الصيام والقيام وحسن الأعمال. نقول لكم إن شاء الله هذا العيد يكون خير ومغفرة وبركة علينا وعلى جميع أمة محمد أجمعين يا رب. ونهني عائلتي الصغيرة بالطبع اللي ما نقدرتش، اللي ما تواصلتش معاهم. كاين ناس ما نقدرش نتواصل معاهم، نقول لهم صحة عيدكم، تعيدوا وتزيدوا إن شاء الله. إن شاء الله نتلموا عما قريب. ونقول لماني من هذا المنبر، نقول لها صحة عيدك، كل عام في الخير، ربي يخليك لينا ويطول في عمرك ويخليك تاج فوق راسنا، انتي البركة تاعنا. نقول لك صحة عيدك وكل عام في الخير. نتمنى تكوني في أحسن الأحوال وصحتك تكون bien. ونقول لخوالي اللي في بجاية نقول لهم صحة عيدكم، خوالي اللي في الجزائر نقول لهم صحة عيدكم، كل عام في الخير. ونقول لعائلة بابا صحة عيدكم، كل عام في الخير، تعيدوا وتزيدوا إن شاء الله. لجميع الناس اللي يعرفوني، حباباتي اللي كانوا يخدموا معايا، جيراني، وبالمناسبة تانيك باش ما ننساوش، نقول تاني لعائلة زوجي صحة عيدكم، كل عام في الخير، تعيدوا وتزيدوا إن شاء الله، تجوزوا العيد في أحسن الأحوال وأحسن الظروف يا رب، وباش ما تمنيتوا إن شاء الله يا رب، ربي يحقق لكم جميع الأمنيات تاعكم. وما ننساوش تاني ربي يفرج كرب المكروبين، ويفرج هم المهمومين، ويفرج فرج الخير على جميع المسلمين والمسلمات يا رب. وربي يشفي جميع المرضى تاعنا، وربي يطلق سراح جميع المحبوسين. ونقولوا اللي في ديور العجزة صحة عيدكم، كل عام في الخير، تعيدوا وتزيدوا إن شاء الله، ربي يعطيكم القوة والصبر والثبات. ونقول الناس اللي راحت للعمرة ربي يتقبل منكم العمرة إن شاء الله، إن شاء الله ترجعوا سالمين غانمين إن شاء الله يا رب. ونقول تانيك للناس اللي راهم يدعموا في قناتي والمشتركات تاوعي، نقول لهم صحة عيدكم، كل عام في الخير، إن شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا إن شاء الله يا رب. وكيما راكو تشوفوا خياتي، اللي عندي طلب واحد منكم، انه حبيتكم تترحموا على بابا الله يرحمه، ربي يرحمه ويرحم جميع موتانا ان شاء الله، ربي يصبر جميع الناس اللي فقدوا فرد من افراد العائله، عزيز من واحد من العائله، سواء الام ولا الاب ولا الاخ ولا اي واحد. ربي يرحم جميع موتانا وموتى المسلمين، فضلا وليس امرا. الا حبيتوا جات على خاطركم ادعيوا لبابا بالرحمة إن شاء الله، لأنه كما يقول لك دعوة 40 شخص غريب مستجابة، ربي يغفر له ويغفر جميع المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. وكما نقولوا ما حبيتش نجيب لكم الطاقة السلبية، كما يقول لك العيد فرحتين، فرحة الصائم وفرحة العيد. نخليونا في أجواء العيد، نقول لكم ربي يهنيكم ويهني جميع الناس، ويخلي جميع ما عندكم إن شاء الله، ويعز جميع عزيز. ونقول لكم حبيت نشارك معاكم حوايج ولادي. هذه هي الأجواء تاع العيد عندي، إن شاء الله يكونوا عجبوكم. وهذه هي la tenue تاع بنتي الصغيرة. دوكا تبارك الله، تبارك الله الرحمن، راهي بدات تكبر، دوكا عندها 4 شهور. وهذه la tenue تاع وليدي، شريت له كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله يعجبوكم. حبيت نشارك معاكم، على بالكم في الغربة ما كانش الاجواء تاع العيد، انتي ديري هذيك الاجواء، وكيما نقولوا حنا رانا نلبسوا لهم باش ندخلوا فيهم هذيك العادات والتقاليد تاوعنا، نزرعوا فيهم هذيك الطيبوبة، ونزرعوا فيهم البذرة تاع الحب والاحترام. ونزرعوا فيهم ديننا وتقاليدنا اللي توارثناه على جدودنا وعلى آبائنا وعلى عائلتنا. وهذه هي اللبسة تاع بنتي، شريت لها على كل حال زوج لبسات، هذه الفوقانية والتحتانية لصقتني عليها une robe princesse، هي روبة بيضة. وعلى كل حال les robes بيوضة على بالكم نلبسوهم غير في الأعراس، بصح هي شافت روحها عجبتها هذيك الروبة، قالت لك نلبسها ماما، شريتها لها تلبسها بالصحة والهنا إن شاء الله. وهذه هي الجبة اللي لبست في نهار العيد. الله غالب كيما نقولوا حنا رانا في الغربة، ما عندناش منين نشري، كيما نقولوها ما نقول لكمش راهي جديدة، شريتها جديدة بصح جبتها معايا. وهذه هي ديت ولادي تانيك لل manège يلعبوا باش كيما نقولوا نحسسهم بهذاك الجو تاع العيد ويفهموا واش معناتها العيد ويقعدوا يتفكروا هذوك الايامات. ولا هنا خياتي هذه هي طاولتي لنهار الاول في العيد. كاين حلويات كنت شاركتكم الوصفات تاعهم، وكاين حلويات ان شاء الله الا حبيتوا نشارككم فيها، لانه انايا لضيق الوقت ما قدرتش نشارككم جميع الوصفات. كيما قلت لكم خياتي لضيق الوقت ما قدرتش نحضر معكم جميع الوصفات. هذه هي طاولتي، ان شاء الله تكون عجبتكم. ونقول فاميلتي بانو اكتبوا لي في التعليقات الا عرفتوني ولا لا لا. ونقول لكم لهنا لنهايه الفيديو، نقول لكم استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. ما تنسونيش بالدعم والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء لتعم الفائده. استودعكم الله التي لا تضيع ودائعه في فيديو اخر. مع السلامه، سلام.